Flex on you haters. Hi haters. This is my world, so it's all in my favor. الفيديو راح يكون عن كيف توصل conqueror بأسرع طريقة وكيف تجيب مليون roses. أول شي كيف بدك تجيب مليون roses؟ بتفوت على ال shop وبعدها على ال outfits، بترجع بتنزل لتحت لحتى تلاقي بدلة مليون. هيدي بدلة مليون بتشتريها ب15,000 G. بدك تصمت هيدا ID باللعبة. اعطوني شعبيات، حنعمل room قريبا، حافتح live ونعمل room وحنكيف، واعطوني دجاجات لحتى ربح حدا منكم. ويلا peace. هون هدول الدم، جيب دم وتاع هيدا المطرح. بس تيجي على هيدا المطرح خليك لحتى تيجي ال zone. بس تيجي ال zone ضلك heal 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 لحتى ينقص العدد. بس ينقص العدد ويخلصوا هيلاتك بتموت وبينزلك بلاوي نقاط. هلا حوقف الفيديو وفرجيكم كيف حيزيدوا لي نقاط، قد إيه حيزيدوا لي نقاط وكيف قد إيه حيزيدوا لي. طلعوا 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 طلعوا، شوفوا شوفوا، شي نار شي نار. اوف 28، يا الهي مبارة. هذا كان مقطعنا اليوم، بتمنى تحطوا like وتشتركوا بالقناة، ويلا peace.